الحاله دي من عمري بحس ان المانجمنت في كرونيك انكل كلوجر جلوكوما دايما معضله بصراحه. وكل ما بشتغل حاله كل ما دماغي بتقعد تفكر واقعد افكر في حاجات ثانيه وتكنيكس ثانيه وحاجات في اوفر كام ديفيكالتي، وبالتالي هي حته فعلا مفتوحه لسه فور امبروفمنت ونيو نولج ونيو انفورميشن. فلذلك انا حابب ان احنا نسمع دكتوره ياسمين، اكيد هتقول لنا حاجات تساعدنا شويه في الايه في اللي بيجرى لنا فيها. ياسمين واحد هو هيقول الكونكلوجن بتاعته وكده نختم التيك هوم مسج بتاعنا ان احنا لسه مش عارفين اي حاجه في الانجل كلوجن جلوكوما لحد دلوقتي. It's a very obscure disease. عالميا في a lot of question marks they're open to research to trials و experiments، والحاجات كلها ما يعني ما فيهاش اي قصد. يعني احنا هنشوف في الاخر ان احنا كل الكويستشنز that we need to answer مش محتاجه لا ميجز ولا حاجه $600 ولا حاجه $700، هي كلها اعمل بي اي فوق ولا تحت، اعمل بي اي ولا لا، وهكذا. البرايمري انجل كلوجر تعمل فيه هيبقى كونكلوجن ثانيه كده خلصنا البرزنتيشن. طيب نبتدي الانجل كلوجر بهذا المنظر. ما بنبتديش بالاكيوت اتاك، احنا بنشوفه في مرحله الاكيوت اتاك. لو احنا مش اوير بالانجل كلوجر فيري ايرلي اون بيجي لنا بالاكيوت اتاك، بس احنا عايزين نلحقه من قبل الموضوع ده بعشرات السنين عشان تو افويد ذا اكيوت اتاك اند افويد ذا كرونيك elevation depression. احنا موضوعنا النهارده كرونيك انجل كلوجر جلوكوما، يمكن نتطرق شويه الاكيوت اتاك ولكن ذا برايمري انجل كلوجر اند فبيبتدي بالمنظر ده. بيشنت احنا جايين نعمل له نظاره او هيتوسع عشان دايابيتك او وات ايفر، بنبص تلاقي الديفراكشن بتاعه يوجولي بلس، اللي احنا عارفين الاكزيلات بتاعه بيبقى صغير، فيوجولي بيبقى هاي برو بلس 3 او بتاع. خطر جدا ان احنا لا نوسعه ولا نعمل اي حاجه من غير ما نبص اول تيست اللي هو اللي قدامنا ده فان هاليك تيست. طبعا واضح هنا ان احنا الانتي تشامبر ديبث is very shallow وكومبيرد للكورنيا ثيكنس. احنا بنقيس على 60 ديجريز في البريفرال 1 2 ملم من الكورنيا. طبعا باين خالص ان هو اقل من ربع الكورنيا ثيكنس، وده يوجولي بيبقى تقريبا almost all cases بيبقى معاهم انجل كلوجر. وبالتالي البيشنت ده ما ينفعش يتعمل له حاجه اللي بتوسع ولا حتى يمشي من غير ما تعمل له بونيوسكوبي، لازم تعمل له بونيوسكوبي وهنشوف بعد بونيوسكوبي هل يحتاج حاجه ولا لا. طيب ايه حكايه البرايمري انجل كلوجر؟ Let's look at some definitions. primary angle closure يعني iridotrabecular contact، يعني كونتاكت ما بين الايرس والترابيكولار مشوك. ده مش طبيعي، المفروض ان احنا الترابيكولار مشوك يبقى باين لنا في البونيوسكوبي، ولكن في البرايمري انجل كلوجر في ايذر ابوزيشنال يعني هما بس متلامسين عشان الدنيا ضيقه زي ما هنشوف دلوقتي ليه، او with time بيحصل فريكشن وبالتالي peripheral anterior synechiae with the trabecular meshwork والangle structures. In 75% of cases الميكانيزم بتاعها حاجه اسمها pupillary block. ايه pupillary block دي؟ ان احنا البيشنتس دول الاكسيدنت بتاعهم usually shorter than usual. فاللي بيحصل ان احنا عندنا الايكوس عشان يموف من البوستير تشامبر تو ذا انتير تشامبر، الطبيعي عندنا كلنا انه بيبقى في حبه ريزيستنس للموفمنت دي. الريزيستنس دي بتؤدي انه البريشر في البوستير تشامبر كومبيرد للانتير تشامبر في بريشر جريدينت تقريبا ربع مليمتر. البيشنتس اللي الاكسيدنت بتاعهم صغير بيبقى برضه البريشر جريدينت ده الى حد كبير زينا، ولكن ايه اللي بيحصل في الايجنج؟ اللايرنج and more fibers of the lens على اللانس ثيكنس دي بتزيد على بدايه من age 40 بتبتدي الموفمنت بتاعت الايكوس من البوستير انتير تشامبر دي تسفر ابيت، تبتدي تسفر اكتر واكتر واكتر كل ما more lens fibers are being layered لحد ما يوصل البريشر جريدينت تقريبا ما بيناتهم بدل ربع من متر يبقى 10 to 15 ملم. ايه اللي يحصل؟ الايرس يبتدي يبعد فورورد اللي هو احنا بنسميه الايرس موفمنت. ايه اللي بيحصل لما يحصل الايرس موفمنت؟ 3 حاجات. الايكوس هيسافر عشان يوصل للترابيكولار مشروط، ولكن هيمانج ان هو يسافر، ولكن with time ممكن الكشف يبتدي يعلى بالكرونيك elevation to pressure with or without control. تاني حاجه هيحصل لما يحصل peripheral anterior synechiae بالفريكشن. تالت حاجه ودي مهمه وهنرجع لها ودي يعني هتجايدس بعد كده whether or not to manage these patients. الفريكشن ديت حتى لو ما عملتش peripheral anterior synechiae هتعمل دامج على level of the trabecular meshwork، وبالتالي البيشنت ده لو احنا اتاخرنا في علاجه وجينا بعد كده عملنا له في اي ورجع الايرس بقى فلات زي ما هنشوف، الترابيكولار مشورك بتاعه ده مش طبيعي لو احنا بقالنا كتير في فريكشن، وبالتالي هو ده الكيس بيبقى 75% اللي كان بيقول عليه الدكتور احمد مصطفى بقى ان احنا الباقي ده كله حاجات مبهمه جدا على مستوى كل الريسيرش اللي حاصل، محدش عارف في حاجه طبعا ليها دعوه بالبوزيشن اوف ذا سيلري بودي. الناس السيلري بودي بتاعهم ممكن روتيت فور شويه اللي هو هنشوفهم دلوقتي كتو ايرس configuration دول برضو is a sort of resistance، ولكن بيجوا مع pupillary block ولا لوحدهم مش عارفين، نعمل لهم بي اي ولا لا مش عارفين.
اللوكيشن اوف ذا ايرس انسيرشن برضه ديت از ا فاكتور، ما حدش قادر برضه يوصل مين فيهم قد ايه كونتريبيوتنج. الايرس فوليوم لقوا ان البيشنتس اللي بيجي لهم اتاك الانجل كلوجرز اللي بيجي لهم اتاك ار مور لايكلي الايرس بتاعهم يمبايب ووتر من الايكوس فلويد من الايكوس اكتر فينفش فيسد الانجل دي اكتر، ففي element للايرس فوليوم. ولكن باي اول مينز المتفق عليه ان اللانس از ذا مين كولبريت. اللانس ديت هي السبيس اوكيباينج ليجن اللي بتؤدي لكل ده. لو كانش في لانس او اللانس ديت لو ما كانتش تخنت بالتايم ما كانش كل اللي حصل ده حصل. عشان كده الانجل كلوجر عمرنا ما بنلاقيه قبل سن 40 سنه لان هو توتالي ريليتد للانكريس اللانس. لو حصل قبل كده يبقى اتس سكتر ايذر بلاتو او سكندري تو حاجه، انما مش طبيعي ان هو يحصل في يوم ايج. عشان نتكلم على الانجل كلوجر محتاجين نعرف الريسنت كلاسيفيكيشن. الريسنت ديت بقى لها 10 سنين على الاقل دلوقتي، ولكن ذيس از ذا نيو كلاسيفيكيشن، والهدف منها كان ان احنا نوصل للديموجرافيك داتا. ان احنا لو نزلنا قريه او في اي بلد عايزين نعرف قد ايه فيهم عندهم انجل كلوجر، مش هينفع كلاسيفيكيشن قديمه اللي هي كانت بتقول اوكلود بالانجل سب اكيوت كرونيك. ان احنا لو سالنا بقى اي حاجه من الحاجات اللي هنشوفهم والله بيجي لك هيدك بتزغللي طب ايه فهيبقى كلهم سب اكيوت او اكيوت. فالكلاسيفيكيشن دي توتالي اوبجكتيف ما فيهاش اي سبجكتيف element. الكلاسيفيكيشن دي اتقسمت البرايمري انجل كلوجر لثلاث جريدز: برايمري انجل كلوجر سسبكت، وبرايمري انجل كلوجر، وبرايمري انجل كلوجر جلوكوما. باكس وبرايمري انجل كلوجر جلوكوما. ايه الباكس دي؟ الباكس ديت هي الاوكلودبل انجل زمان. دي انجل فيها اريدو ترابيكولار ميشورد اريدو ترابيكولار كونتاكت على مدى 180 درجه او اكتر، يعني تقريبا 2 or more quadrants. مش شايفين الترابيكولار ميشورد يعني تقريبا جريد 0 to 10 في نص الانجل. وده بريفرنتي سانيكيا ولسه بريشر معلش اتس نورمال بريشر. يبقى ده بيشنت ايه؟ ده شالو انتير تشامبر. طبعا احنا لازم نحكم ايه قيمه احنا نكتب نون كومبريسيف جونيوسكوبي برايمري جيز. احنا بنحكم على الانجل في الجونيوسكوبي بالذات في الانجل كلوجر. طبعا في البرايمري جيز احنا كلنا عارفين ان احنا لو الانجل ديت لسه ابوزيشن كلوجر انا هقدر اشوف الترابيكولار ميشورد ازاي؟ كومبريشن ادوس شويه وابص اخلي البيشنت يبص ناحيه العكس. انا جبت ترابيكولار ميشورد فانا هحكم بس في البرايمري جيز without compression. فده برايمري انجل كلوجر سسبكت. ابتدى بالوقت زي ما شفنا من الدايجرام الضغط هيبتدي يعلى it's likely to happen، وبالتالي نخش في مرحله الضغط العالي and or peripheral sanity اخذ لقب primary angle closure. ده patient برضه شالو occludable angle 180 degrees مع high pressure، ولكن لسه ما دخلش في مرحله البرونكايتس optic neuropathy. دخل في المرحله دي بقى primary angle closure glaucoma معاه optic neuropathy plus minus visual field effects او نيجي بس عشان من باب النومنكليتشر يعني الاكيوت كونجستيف اتاك اوف جلوكوما بقى اسمها اكيوت انجل كلوجر كرايسيس او اكيوت انجل كلوجر اتاك. ليه؟ لان الاسم ده ادق. لا هو كونجستيف دي احنا برضه مش عارفين قصه الكونجشن والست اللي قاعده تتفرج على فيلم وتعيط فدخلت في اتاك دي مش الحاجه مش التيبكال بتاعها قوي كده. الحاجه الثانيه اللي هي it doesn't have to be necessarily الجلوكوما، لانه في ناس لو اتلحقت مش هيجي لها اوبتيك نيوروباثي ولا visual field effects، وبالتالي it could be an attack that resolved. فايتس just an attack not necessarily glaucoma. فالادق ان احنا نقول acute angle closure attack. نيجي للبلاتو ايرس زي ما قلنا دول ناس اناتوميكلي السيلري بودي بتاعهم روتيتد فورورد فهو ميكانيكلي بوشنج ذا بريفري. في بلاتو ايرس element ولا في بيبيلاري بلوك element ولا لا ما نعرفش، ولكن بيبقى الانجل مقفوله ميكانيكلي بالسيلري بودي زائد الايرس، وبالتالي نلاقي المنظر بتاع الدبل هامب ده لان احنا رافعين الايرس في حته وبعدين يحصل ديب وبعدين يرجع الايرس يكمل تاني. الناس دول هم السبب انه بعد البي اي لو مفيش بريفرنتي سانيكا يعني ايه اللي يخلي الانجل تفضل مقفوله؟ المفروض البي اي ده زي ما هنشوف المنظر دلوقتي هيكتب الايرس كومبليتلي ويفتح الانجل. ايه اللي يخلي الانجل مفتوحه؟ يا اما بريفرنتي سانيكا او البلاتو ايرس كونفيجريشن. ده منظرهم لليو بي ال بيبقى السيلري بودي روتيتد اند بوشنج ميكانيكلي بالبريفرال ايرس. الزاويه تبقى قد ايه؟ الانجل يبقى قد ايه؟ يعني زيرو. طب بعد يعني اقول امتى تبقى مفتوح؟ يعني لما يبقى الانجل مثلا في الاو سي تي انتيريور سيجمنت او سي تي 23 او 20 الانجل اللي هو اللي قايسها لي يبقى ده بالنسبه لي ايه؟ يعني كلوزد نون كلوزد الانجل لا مش بالجونيوسكوبي انتيريور سيجمنت او سي تي 23 بالاو سي تي دي 23 بالجونيوسكوبي ولا قد ايه؟ انا مش عارفه بتحسبوها على اي اساس. لا يعني you have to correlate it with the جونيوسكوبي they go hand in hand. انت لو شايف تريكل مشوي في الاو سي تي يبقى دي انجل 20 فما فوق. لو مش شايف يبقى اتس زيرو. بس الاو سي تي ما ينفعش في البلاتو ايرس، انت مش هتشوف السي دي ريبورت you need the UPN for the plateau iris. الابروش تو انجل كلوجر البيشنت ده زي ما قلنا يفضل يجي لنا في مرحله الايسس البيشنت ده يعمل نظاره
النظر وهنبتدي نتكلم معاه لو لقيناه بقى شالو، او ممكن الاند او سبيكتروم اذر اند نجيب في اكيوت اتاك، او يجي بكرونيك اليفيشن في بريشر او برايمري اند كلوجر او هيستوري اوف انترميتنت اتاكس. الناس دول لو ماشيين على ميديكيشنز معينه بتعمل كونجشن في السيلري بودي او بتعمل بيبيلاري دايليتيشن ممكن يجي لهم اتاك. وبالمناسبه اي حد بيقول لك انا ماشي على تريتمنت وقال لك ده ممنوع في الجلوكوما، مكتوب في الجلوكوما بتاعها في البامفلت بتاع الدواء بتاعي ان هو كونتر انديكيتد بالجلوكوما، ما قصدوش على فكره الجلوكوما، قصده في الاوكلود الانجل، سواء الجلوكوما سواء في مرحله برايمري اند كلوجر سسبكت، برايمري اند كلوجر او برايمري اند كلوجر جلوكوما، ما قصدوش خالص في مرحله البيشنتس بتوع الاوبن انجل او سكندري جلوكوما الا لو ده ستيرويدز. الحاجه الوحيده اللي هترفع الضغط ان جنرال هي الستيرويدز، انما اي حاجه ثانيه مكتوب في البامفلت بتاعها انها ممكن ترفع الضغط ما قصدوش خالص في الجلوكوما بيشنت، قصده في الاوكلود بالانجل، حتى لو البيشنت اللي هو اللي شفناه في الاول برايمري اند كلوجر سسبكت فقط، لان هو يا اما هيبقى ثرو ان هو سم بيبيلاري دايليتيشن يدخله في اتاك او كونجشن اوف السيلري بودي، فهو مفيش اي حاجه ثانيه تعمل جلوكوما في الادويه غير ده. ولذلك الفراكتور ستيتس الكود بي ليدنج لان هو ده كلاس 3 او اكتر، ولكن الكود بي انه النيوكليير سكليروزس عامل له سم مايوبيك شيفت، وبالتالي وي كانت ريلي توتالي ريلاي البيوبل لو هو دايليتد ممكن يكون او irregular والساينيكيا ممكن يكون دخل في اتاكس قبل كده. ونبص على ستيت لامب، ونبص على الاتش ار بريشر قبل ما نعمل جونيوسكوبي. الجونيوسكوبي زي ما اتفقنا في البرايمري بوزيشن and then we can move and index ونexamine الفندس undilated. طيب اهميه ان احنا الاكزامن ان دارك روم ده مهم جدا. ده اليو بي ال نفس البيشنت ده ليه فيديو على فكره اونلاين، نفس البيشنت ده في الاوضه منوره ونفس البيشنت اللي هو برايمري اند كلوجر سسبكت او جلوكوما والاوضه مضفيه. شايفين قد ايه الايفكت بتاع السراوندنج اليمينيشن؟ عشان كده يقولوا ان هو الانجل بالاو سي تي ادق عن اليو بي ال، لان هو الاو سي تي بيوز انفيزبل لايت الانفراريد لايت. فمهم جدا احنا ندمج لايت والبيم بالذات في الانجل كلوجر يبقى صغير 1 ملم ماكسيمم النيشن عشان ما يجيش على البيوبل فيكونستيك. نيجي للمانجمنت اللي هو موضوعنا النهارده. مفيش اي ستادي بصت على اللونج تيرم، اتس فيري ديفيكلت نعرف الناس الاوكلودد بالانجلز او برايمري اند كلوجر سسبكت دول هيعملوا ايه على اللونج تيرم. ستادي واحد بس طلع من هنا بص تابعهم الناس اللي هم بس شالو انتي تشامبر كلوز 180 ديجريز هيحصل لهم ايه على مدى ال5 سنين الجايه، ولقوا ان واحد من كل 4 منهم ابتدى الضغط فيه يعني تقريبا 25% ابتدى يجي لهم برايمري يتحولوا لبرايمري اند كلوجر. عملوا بي ايز للناس مقارنه الناس اللي اتعمل لهم بي اي فيرسز اللي هم برايمري اند كلوجر سسبكتس اللي اتعمل لهم بريفرال ايريدوتومي فيرسز اللي ما اتعملهمش، ولقوا ان 11% من اللي اتعمل لهم هم اللي جالهم الكونس اوبتيك نيوروباثي، انما 37% يعني 3 اضعافهم هم اللي ما عملوش جالهم الكونس اوبتيك نيوروباثي. وبالتالي اتس سيفر تو دو، ولكن it would not completely negate the risk of angle closure of primary angle closure or chronic invasion depression. It would on the other hand المفروض يمنع acute attack، ولكن chronic invasion depression دي it can happen less likely ولكن it can happen. طيب جم ناس طبعا ده الكويشن ماركس اللي احنا كل لحد دلوقتي دول جلوكوما كونجرس بيقفوا واكبر كونسلتنتس في العالم يعني كل اللي بيشتغلوا في الانجل كلوجر لسه مختلفين نعمل بي اي للبرايمري اند كلوجر سسبكت ولا ما نعملش، وبالتالي من حقك ان انت تفكر and you can fashion your decision based على البيشنت. you're justified to do it في الجميع. ليه؟ based على الستادي اللي بيقول ان هو most probably الضغط هيعلى، ولكن طبعا في الريسك اللي هو البسيط ولكن it's there of الجلان والهيلوز اللي ممكن تحصل بعد العمليه وتبقى يعني frustrating للبيشنت. it's quite unlikely ولكن it happens. فاذا justified ولا لا؟ ما اعرفش. حاولوا يعملوا provocative tests كتير على مر العصور وكلها اثبتت فشلها. انا بس جايبه السلايد عشان one provocative test ده بعدين لايك واحد اسمه مابستون تيست من زمان من عشرات السنين عمل تيست راح قال لك انا هشوف مين اللي هيخش في اكيوت اتاك البرايم اند كلوجر سسبكت دول مين اللي محتاج بي اي وهيخش في اكيوت اتاك. عمل ايه؟ راح موسعه فينايل وبعد ما وسعه فينايل راح حاطط له بايلوكاربين. فعمل ايه؟ اكتيفيتد الدايليتد والكونستريكتور فبيخش في الميد دايليتد بوزيشن ديت ويحنك هناك ويخش في اتاك. قال لك المفروض يفوت من التست ده ده اللي احنا بنعمله في العياده كل اسبوع مره كده حطينا بايلوكاربين وسعنا العيان حط بايلوكاربين ما تحطش بايلوكاربين هو جايب بس التست ده عشان ما نحطش بايلوكاربين هتوسع بعد مستيك خلاص يعني هنشوف هنقيس البريشر ولكن البريشر مش هيعلى وهو قدام دلوقتي هيعلى في الميد عليه بوزيشن لما يروح بعد 3 4 ساعات بقى بالسوينج الموتة والنصيبه. فوات وي دو احنا بنديله سيلاماكس ويورن عن بيبتدي السيلاماكس ده بعد 4 ساعات ويورن من السيمبتومز اوف ذا اكيوت
يفضل ان احنا نقدر نشوفه تاني. تمام؟ ف يعني ده بس عشان يعني يلفت انتباه حكايه البايلوكاربين. ف you're justified انك تعمل او انك ما تعملش، ولكن مش في كل الحالات. There are no clinical trials دلوقتي very conclusive as to whether or not we need to do PIs for primary angle closures، ولكن it's relatively safe. طبعا كلنا نتفق ان في حالات معينه لازم كلنا نعمل، يعني لو البيشنت ده هيتوسع خلاص لازم يتعمل له PI، ممكن يخش في اتاك. لو البيشنت ده ماشي على medications ممكن تعمل بيبيدال بلوك. لو البيشنت ده عنده symptoms of يعني هي بيسموها sub acute attacks او اتاكس قبل كده ماين. وطبعا ودي بقى بتجستيفاي ان احنا نعمل لكل الشعب تقريبا هنا ما عدا بتوع يعني سكان 6 اكتوبر لو يعني قريبين من الوفيات ان هم هيبقوا بيكي او في حكايه البي اي موجودين دايما اكسبشن عنه. انما اي حد تاني، انا جاي والله امبارح بيشنت بمناسبه قلت اقول سيرته ده بقاله من سنه 2009 الفيجن فجاه بقت 160 وجاي امبارح خلاص بعد 8 سنين. ليه؟ طب ايه اللي سكتك كل ده؟ اصل انا طالع معاش بعد 8 ايام وقلت يمكن التعاقد يعمل حاجه يعني اخلص بس موضوع التعاقد. فيعني مسافه 8 سنين. لا تلوم بقى الستات بتوع بقى الحاجه لما يجي لها اتاك في الاقصر واسوان على ما هي فعلا مش اقل من 3 شهور على ما تغذي العيال وتلم العزال وتنظف الشقه. فالبرايمري انجل كلوجر سسبكت وي كان ديل ذم، ولكن في هذه الحاله لازم نتاكد ان هو نتابعه، لازم نتاكد البيشنت دول هيجوا لنا تاني عشان نتابع. لو بريشر هيعلى اتس لايكلي ممكن 25% اتس لايكلي ان هو البريشر يعلى خلال 5 سنين، او يحصل مور نانوي او يحصل ساينيكيا. الحاله دي برضه هيبقى اسمه برايمري انجل كلوجر وبالتالي لازم نعالجه. And we warn them against the symptoms of acute attacks and the medications that are not allowed. طبعا لو وصلنا لمرحله الضغط عالي there is no justification not to do a PI. فالحالات ديت لازم تعملها انودوتومي عشان الضغط قلنا بيعلى ليه؟ لانه كرونيك كومبرومايز وترابيكولار دامج ده. ودي برضه بيجستيفاي ليه احنا نعمل PI. ما هو الايرس لما هيرجع كده المفروض ان هو خلاص كل حاجه هتبقى ريفرس، ولكن لو كونتاكت ده بقاله فتره ده بيكون افتر البي اي، لو كونتاكت ده بقاله فتره هيفضل ممكن البريشر عالي. وده يفسر طبعا ده بعد دقيقه بس هنتكلم بس عن البي اي. بره بيعملوا انفورم كونسنت للبي اي عشان اللير والهيلز ديت ممكن توديك يعني يقع قضيه على حسها. مش لازم تمضي البيشنت هنا ولكن اشرح له. you have to explain to them why they're having a PI. بالذات الناس primary angle closure suspect جايه من نظاره ولا عندها الرجي وعندها 50 سنه ولقيتها كلوز زيرو اول اراوند. لازم تبقى فاهمه انها عشان تجارد against chronic elevation في البريشر، ولكن الاهم من كده chronic elevation في البريشر ده in one there is a 25% هنقول لها risk within the next 5 years، ولكن اهم من كده انه risk of acute attack of angle closure وده تقريبا بيبقى negated completely ما عدا في حاجه اسمها plateau iris syndrome. وده الريسك بتاعه يعني مفيش ستاديز بتقول كده بس بيتقال جزافا ان هو تقريبا 1 in 20 ريسك اوف انها تخش او انه يخش في acute attack of angle closure على مر السنين. فدي have to know why عشان لو جالهم اي complications وعشان هيدفعوا فلوس. I can do PI without the preoperative pilocarpine 3 times قبلها و you need to use brimonidine قبلها to guard against the pressure spike. طيب نيجي للPI. what we do is we choose a crypt وعلى حسب بقى الجهاز، يعني لو جهاز كويس يعني ممكن as low as 1.5 milli joules you can create the PI. نشوف the thinnest area. هنا احنا بنعمل superiorly و as far as possible peripherally يعني في peripheral 1 millimeter يعني يا حبذا لو covered بالبانس and we start striking باليد laser لحد ما يطلع البراون بيجمنتس بتاع البوستيريور سيرفيس اوف ذا ايرس. ده معناه ان هي اتس فول ثيكنس. مش كفايه كده، بعد ما تبقى فول ثيكنس هنوسعها اون ذا سايد، مش هنطولها عشان ما تبقاش ستريت شيب وتبقى لايك انها تكلوز. هنوسعها اون ذا سايد تبقى شويه سيركل. احنا بنيد ربع مليمتر بس ونيد تو ميك شور ان اتس كومبليتلي ترانسلومينيت. اهو البيجمنت طلع يبقى دي فول ثيكنس. تمام؟ طيب كنا بنعمل على طول السوبيريور ده at 1 او 11 o'clock covered by the upper lid لحد ما طلع الاستادي ده في 2014 في الامريكان جورنال اوف اوفثالمولوجي وعملوا استادي فيري بيسك. يعني دي حاجه برضه فكرني كلمه الدكتور احمد مصطفى، يعني على مر العصور والسنين وعشرات السنين ما حدش فكر ان هو يعمل بي اي يقارن السوبيريور بالتمبرال غير في 2014 مع انه يعني الانجل كلوجر ده بقاله يعني قديم اساسا. كان ممكن نعمل عندنا ده 200 عيان اوكي 200 بيشنت قارنوا او 100 وحاجه و80 تقريبا قارنوا السوبيريور في عين التمبرال في عين ولقوا ان these photoxins are less common with the temporal وشرحوها اوبتيكلي كده بسكيماتيك اي وقالوا ان هو التير نسبه هنا عند الابر ليب هيسبريد اللايت هيدايفيرج فيقع عاده هنا اهو، في حين ان هنا لو عدى ثرو ذا تمبرال بي اي هيدايفيرج برضه يقع بس هيقع مور ديفيوز فهيبقى less يعني bothersome للبيشنت. الحقيقه من ساعتها عشان بقالي سنتين واللي ملاحظاه معرفش somebody had the same experience
ان هو يعني برضه في كلارلي ما كانش يمكن اكتر، بس ما اقدرش طبعا ابقى ماسكه ستادي. فاي ونت باك اند لوكت ات ستادي طب بيعملوا تمبرال بالظبط فين، يمكن بريفرال قوي يمكن ميد بريفرال مش باين قوي. فلو حد عرف يوم من الايام، بس يعني until now until today I'm not sure لو اعمل البي اي بتاعتي احسن superior ولا تمبرال. طيب بوست اوبرتيفلي برضه بالدين والبيمالدين لازم نيد تو تشيك ذا بريشر عشان الاي بي سبايك بالذات لو ده كومبرومايزد نيرف، وبياخدوا بوست اوبرتيفلي ستيرويد every hour for the first day وبعدين 4 times a day for a week ويجوا لك بعد اسبوع. اول اسبوع بنشوف البي اي دي بيتنت ولا لا، ونشوف الانترا اوبر بريشر اخباره ايه، ونعمل له جونيوسكوبي ونشوف فتحت الانجل قد ايه، ونوسعه لاول مره نقدر نشوف بقى الديسك بتاعه بروبرلي لاول مره. ممكن يفضل الضغط عالي ممكن، وقلنا ايه الاسباب، قلنا بريفرال دامج ده اوفر تايم او بريفرال انتي ساينيكيا، ممكن البي اي ما تكونش بيتنت، ممكن يكون في انذر سكندري كوز، ممكن يكون البيشنت ده اصلا مكتوب له على الجبين ان هو اوبن انجل جلوكوما، ولكن بخته كمان الانزيمان بتاعه صغير فجاله انجل كلوجن جلوكوما بتحصل، فممكن يكون اصلا عنده سكندري او اوبن انجل جلوكوما كوز فور هيز جلوكوما. في الحاله دي ده بيشنت كان ضغطه عالي كلوزد معاه جلوكوما او لا يعني، وعملت له البي اي والضغط لسه عالي، ممكن يكون قل شويه او ما قلش خالص. هنعمل ايه؟ البيشنت ده هيعامل معامله الاوبن انجل جلوكوما، ولكن باضافه ان هو في ناس اقترحت ان احنا نشد البريفرال ايرس ده بايدو بلاس، نعمل ارجنيزي بيرنز كونتراكشن بيرنز تقريبا 12 شوت على البريفري اوف ذا ايرس، بحيث يشد لنا ميكانيكلي البريفرال ايرس ده يفتحه بالعكس. ولكن في تحفظات كتير على الانتيبلاستي لان هو بينفل وبيعمل انفلاميشن ومش دايما بيبقى افكتيف، وبالتالي بيعمل برضه معامله الانجل اوبن انجل بيكون بيديله دروبس، لو هو الدروبس ديت افكتيف كان بيها، لو نوت اون تايم او لسه في بروجريشن او وات ايفر هنعمل له سيرجري، والسيرجري ديت في الاوبن انجل جلوكوما هي تريبيكولكتومي، ولكن في الانجل كلوجر there is a big role in Catholic surgery we have to discuss. الايدوبلاسي زي ما قلنا يعني ما بقاش انثوزيازم بتاعها قوي، سبيشال ان هي الريزلت بتاعت اللونج تيرم افكت بتاعها از نوت سستين. ممكن نعمل بونر ساينيكياليسيس ده اوبشن برضه في البيشنتس اللي هم هاي بريشر with or without lymphoma، ولكن يوجولي اتس كومبايند with حاجه يعني ما فيهوش يبقى يا اما يتعمل with lens extraction لو هو عنده حبه كالكوليك. ريبيكولكتومي in the setting of angle closure او angle closure lymphoma ممكن تتعمل. اتس كومبليتلي كونترا انديكيتد لو الاكسل لينث اقل من 19 عشان الريسك اوف مالجنت جلوكوما، ولو اتعملت في اكسل لينث اكتر من 19 مش ممنوعه ولكن مش محبذه خالص. ده ريسك اوف مالجنت جلوكوما، لو الفيلير ريت بتاعها اعلى من الانجل كلوجر البيشنت ده هيجي له كاتراكت عشان الشالوينج اوف ذا انتير تشامبر that is already shallow، وبالتالي طب ما نعمل له كاتراكت من الاول. على الناحيه الثانيه لقينا ان هو اللانس اكستراكشن with time يعني ظهر ان هو الايفكت بتاعه is very effective and safe ومينتيند في patients both the acute or post acute attack and the chronic angle closure lymphoma. ليه؟ زي ما قلنا في الاول it's all related to the shallowing, more shallowing of the anterior chamber واللبال والفايبرز. mind this is not related to the clarity of the lens، يعني ممكن تبقى lens clear بس تخينه، ممكن تبقى cataractus بس رفيعه، فهي it has to do with the axial lens thickness، وده لقوا فعلا ان هو بيبقى higher for patients with chronic او primary angle closure. تمام؟ هو عامة الرول اوف lens extraction is recognized في كل انواع الليمفوما، بس primary open angle lymphoma on average بيبقى مثلا 4 ملم، ممكن اكتر او اقل. في السودوفيكت ليمفوما، في السودو اكسفوليشن ليمفوما، ولكن في البرايمري انجل كلوجر ليمفوما الايفكت is much more remarked and more maintained. وعلى الناحيه الثانيه في الاوبن انجل ليمفوما we don't know why the pressure drops لو هو بيدروب، ولكن في الانجل كلوجر we know that the anterior chamber deepens، الفيلري بلوك ده بيبقى reversed، الانجل opens، ولقوا ان هو حتى diurnal اي بي fluctuations في الحالات دي بيقل والفاسيلتي اوف اوت فلو بتتحسن، فايتس فيري justifiable. فاول السنه اللي فاتت 2016 الامريكان اكاديمي اوف اوفثالمولوجي نشرت ريفيو اوف ليترشر على الايفيدنس يعني موستلي راندومايزد كنترول اللي ظهرت عن الرول اوف فيكو كلاسيفيكيشن في الكرونيك انجل، كانوا 12 ستادي على كولكتيفلي 495 عيان. كولكتيفلي كده بريشر نزل من تقريبا 21 على 2 ميديكيشن ل 14 على 0.8 ميديكيشن او 1 ميديكيشن اوفر سنه ويك. وده اللي حقيقي بنشوف in our own practices angle closure is very treatable with phacoemulsification. In more than 65% of these cases of the patients of the eyes did not require medications خالص، يعني كان controlled without حاجه خالص. طبعا its role is even more marked في post acute attack. في ملاحظات observations من الستاديز ديت كانت لطيفه. نبص على حاجه ان هو البريفرال انتي ساينيكيا لقوا انها بتقل حتى لو ما عملناش بودي ساينيكيولوسيس،
بريفر انتي سانيكيا بتقل من الديبنينج اوف اي سي، دخول الفيسكو الاستيك والفلويد بيريليز سم اوف ذا بريفر انتي سانيكيا. لو ملاحظه ثانيه برضه ان هو كون الانجل دي اتفتحت did not guarantee ان the pressure will be successfully controlled، وده برضه بيحكي عن الرول بتاع الفيكتور مشوي، ده مش ده اللي احنا لو اتاخرنا عليه خلاص مش هيشيلنا. وجربوا يكومباين طبعا with bony cycles especially in the setting of early peripheral anti-synecia ولقوا ان it may add to the effect، فمفيش مانع ان احنا نزودها. طيب السؤال دلوقتي سؤال مهم، طب ما نعمل فيكو ولا نعمل فيكو ترابيكيولكتومي؟ لو احنا قلنا ترابيكيولكتومي ار ديزاين ما نعمل الاثنين. فجم هونج كونج عملوا تو لاند مارك ستاديز الحقيقه، واحد في فيكو فيرست فيكو ترابيكيولكتومي في الان كنترول برايمري انجل كلوجر جلوكوما، وواحد تاني في الكنترول برايمري انجل كلوجر جلوكوما. and as you would expect يعني من غير ما تقولوه في الستادي ولا تقولوه، الفيكو تراب كان اقل، بريشر كان اقل، ولكن at the expense of الكومبليكيشنز والهايبوتوني وما الى ذلك، ولكن كان statistically low. ولكن اللطيف في الستادي دي ان هو الجروب في الاولاني اللي هو ان كنترول جلوكوما كانوا 35 ايز، 7 منهم بس هم اللي ريكوايرد ترابيكيولكتومي، 7 من ال 35 اللي عملوا فيكو هم اللي احتاجوا ترابيكيولكتومي later on، وبالتالي السبعه الباقيين دول كلهم انقذوا. دي كان 25 عين او 27 عين، واحد منهم بس هو اللي احتاج ترابيكيولكتومي، بالتالي 26 انقذوا من ترابيكيولكتومي. ده was unnecessary لان هم بس كانوا اخذوا عملوا فيكو with or without medication. طيب عايزين برضه نعرف طب مين اللي هيرسبوند لفيكو اكتر؟ لقوا ستاديز اغلبها لقت ان the higher the pre-operative IP the more likely they will respond to فيكو alone. ستادي واحد هو اللي لقى ان the lower the pre-operative IP the more the response. لقوا correlated برضه depth of the AC، shallower the AC اغلبهم لقوا انه هيبقى more the effect of فيكو alone. في ناس لقت ان هو it's not related. الاكستنت اوف بريفر انتي ساينيكي كان اكتر واحد controversial. في ناس لقوا انه فعلا the more the بريفر انتي ساينيكي the more the effect of فيكو emulsification انها هتبقى ريليس وهتفتح، وفي ناس لقوا برضه انها it's unrelated. وبمناسبه اليوم العالمي للمرأة لقوا ان females are more forgiving in terms of فيكو emulsification، they respond to فيكو emulsification عن الميلز. ميزه بقى من وسط انت كده بتشطر اليوم العالمي للمرأة باذن الله. تحيه. طيب surgical technique is very challenging. طبعا for all the different reasons الشالو anterior chamber، ويعني definitely not for the junior resident. يعني مهم جدا ان احنا طبعا patient دول ده post acute attack، بس حتى في chronic glaucoma بيبقى البيوبل فيها has a tendency ان هو ما يوسعش، لازم نحاول نوسعه بقدر الامكان. usually you need to use iris hooks. بنيوز بقى اللي هو دي حتى في الكرونيك انكلوجن لازم دخلة الكراتون تبقى معديه الادج اوف ذا بيوبل عشان الايرس ما يديش environment for this shallow anterior chamber. We use a soft shell technique, and this cohesive to maintain the AC وadhesive to hold this compromised endothelium. وقت الركسس طبعا يعني لو لقينا ان الانتيريور chamber is very deep ممكن نعمل vitreous tapping to deepen this anterior chamber. ولكن يعني بعد مجرد ان هو ركسس تم وبدايه الفيك اوسفيشن طبعا ناخد بالنا ان هي ديت بتبقى برضه الكبسول از فيري ستريتش اتس فيري ثيك، يعني لانس تخينه، هي معروف ان هي لانس من الاول تخينه. طيب او يعني لما بنبتدي نشيل اللانس ماتر بتتحول غالبا لا بعد كده الحاله عاديه خالص، وبس المايند ان هو الكبسول بتبقى ستريتش فناخد بالنا في الاريجيشن اسبيريشن اند ذن ويمبلانت. يفضل في الاخر جدا ان احنا ناخد سوتش لان دي صغيره، السوتش دي بتتشال من سكند او ثيرد داي بوست اب، ولو معانا لانس او بلايندلي حتى ومفيش اي مانع احنا نجاكت حبه ديسكو الاستيك كده في الانجل تو وايدن ذا انتيريور تشامبر. طيب كان زمان ممنوع ان احنا نتكلم في حكايه الكلير لانس اكستراكشن ديت، يعني حد قريب جدا كان عيب الواحد يقول كلير لانس اكستراكشن، فلازم يعني اتكلم عنها النهارده بمناسبه ان هو اول حاجه طبعا قيمتها ان احنا اللانس احنا قلنا دي سبيس اوف فاين ريجن ذات وي نيد تو نو. البرو تاني ان احنا الفاكتوري فيري ريوردنج يعني فيجن وايز فيري ريوردنج بيشنت اللي هو الكلاس ده with less risk than الكلير لانس اكستراكشن في المايوبس، يعني ريسك اوف ديتاتشمنت ما هوش للدرجه. ولكن بمناسبه الايجل اي ستادي ده ظهر، الايجل اي ستادي ده يعني اللي عايز يعني ناوي يترقى اليومين دول نزل في اللانس ديت الامباكت بتاعها 45 لو حد عايز اي حاجه. فده يعني عشان نعرف بس الايجل اصلا بقى لهم كتير بيحاولوا يتريد البيشنتس، يعني يريكروت البيشنتس بتوعه هو اختصار effectiveness of early lens extraction with iron implantation for the treatment of primary angle closure and primary angle closure glaucoma. قيمته ايه؟ ان هو مكان كل الترايز قبل كده في ترايز عن كي لانس اكستراكشن قبل كده، ولكن كانت بتبقى يا اما بوست اكيوت اتاك يا اما بعد بي اي او حاجه. دول جابوا ناس لا عملت بي اي ولا جالها اتاك. الريكروتمنت بتاعهم كان بيشنت عندهم اكتر من 50 سنه او اكتر،
يا اما عندهم primary angle closure with a pressure of 30 or more او primary angle closure glaucoma with a pressure of more than 21. طبعا it's very difficult to find ناس في الايج جروب ده ما عندهمش كاتاراكت، ما عندهمش ادفانس glaucoma كانت اكسكلودد، ما جالهمش acute اتاك، هم ما عملوش ليزر قبل كده، فتوفوا من والله يعني بقى لهم يمكن 2009 لما ظهر ده في 2000 واخر 2016 اكتوبر 2016. وعملوا لهم ايه؟ عملوا كواليتي اوف لايف كويشنيرز، انه عايزين يعرفوا كواليتي يعني مقدار السعاده بتاعتهم في البي اي، هم بيقارنوا البي اي فيرسس كي لانس اكستراكشن في الحالات دي. فهل يعني درجه السعاده تختلف؟ والجلوكوما يوتيليتي اندكس ده اللي هو هاز تو دو وذ اي ديسكمفورت ولايتنج وجلاد والحاجات دي برضه بتختلف. طبعا الفيجن والاي بي والماتس والفيجوال فيلد والكومبليكيشن وذر ذا نيدز فيرذر انترفنشنز ولا لا بعد البي اي. كانوا 200 عين في تقريبا 204 في كل جروب، وادي الريزلتس. الحاجه السادس was statistically high. البيشنت اللي عملت الكاتراكت والانتراوكيولار بريشر was statistically lower والميديكيشنز were statistically lower والجلوكوما يوتيليتي كل حاجه طبعا بتؤشر ان هو الكي لانس اكستراكشن ده was very valid و very good يعني option for such patients. طبعا for the surgically يعني complicated phaco surgery. ال 24 من البيشنتس اللي عملوا بي اي احتاجوا عمليه من اللي هم ال 204 فيرسز واحد بس هو اللي احتاج ريكلكتوم. العمليات بقى بجميع انواعها تراب او فيكو او وات ايفر. بس هو ده كان ستادي يعني ده هختاره عن كل ستاديز ذا موست ريسنت واقواهم. البرزنتيشن ديت يعني موستلي كانت من البريفيرد براكتس باترنز بتاعت الامريكان اكاديمي او بنكرج ايفري ون تو تيك ا لوك. دي بتبقى فري اكسس وفيها الجايد لاينز بيزد على الايفيدنس اقوى ايفيدنس وصلنا له لحد دلوقتي، ومهياش اندستري جايدد الى حد كبير. فاو ريكومند الناس انها يعني ليه فيها الدايركت نيوروباثي والحاجات كتير، ولكن وصلنا ابديتس زي الكيمانز اكسكشن فيعني توصلات فعلا زي ما الدكتور احمد صفا قال في الاول لسه في يعني potentials كتير for research في الانجل كلوجر، لانه يعني a lot of very basic questions are still unanswered.